أنت ربي وأنا العبد، وأنت الخالق وأنا المخلوق، وأنت الرزاق وأنا المرزوق، وأنت المالك وأنا المملوك، وأنت العزيز وأنا الذليل، وأنت الغني وأنا الفقير، وأنت الحي وأنا الميت، وأنت الباقي وأنا الفاني، وأنت الكريم وأنا اللئيم، وأنت الحسن وأنا المسيء، وأنت الغفور وأنا المذنب، وأنت العظيم وأنا الحقير، وأنت القوي وأنا الضعيف، وأنت المعطي وأنا السائل، وأنت الأمين وأنا الخائف، وأنت الجباد وأنا المسكين، وأنت المجيب وأنا الداعي، وأنت الشافي وأنا المريد. فاغفر لي، فاغفر لي ذنوبي، وتجاوز عني، واشف أمراضي يا الله، يا كافي، يا رب يا وافي، يا رحيم يا شافي، يا كريم يا معافي. فاعف عنا وعن آبائنا وأمهاتنا ورفقائنا في خدمة القرآن والإيمان. فاعف عنا من كل ذنب، وعافنا من كل داء، وارض عنا وعنهم أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.